هو المشروب ده باذن الله ان شاء الله هتشوفي نتيجة اكيد لعلاج الكحة، لعلاج اي دور برد. تمام، الجهاز التنفسي عامة، لو في ضيق في التنفس او حاجة، لو حد عنده ربو، على فكرة برضو لعلاج الربو حلو جدا جدا. الناس اللي عندها حساسية على الصدر برضو حلو جدا جدا. المشروب ده من المشروبات بجد اللي ليها دور فعال في علاج الكحة. فانا ليه طبعا بنصح ان هو يتاخد كمان بالليل علشان يهدي، لان الكحة يمكن بتزيد اكتر في الليل. تمام، بتيجي كده بالليل اللي عنده كحة تبص تلاقي الكحة زادت معاه. طيب، فده علاج قوي جدا وحلو جدا للكحة، فياريت بجد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. معاكم شيماء. بإذن الله النهاردة هنعمل وصفة بسيطة جدا جدا لعلاج الكحة. طبعا عارفين البصل وفوائده عظيمة جدا للكحة، فالنهاردة حبيت استخدم البصل في وصفة لعلاج الكحة. البصل والثوم من الحاجات المميزة جدا لعلاج الكحة. ليه؟ لأن البصل والثوم من المركبات الأساسية في اي مضاد حيوي. تمام، فعشان كده هو يعتبر مضاد حيوي عندك في البيت. فالنهارده باذن الله هنستخدمه كعلاج طبيعي وفعال جدا لعلاج الكحه. عارفين طبعا الشتاء مجرد ما بيجي بيتهل علينا بقى روايح الشتاء، وروايحها هي الكحه، الادوار البرد. فالنهارده هنعمل المشروب ده، مشروب حلو جدا جدا هنعالج بيه الكحه وبرد وكل الحاجات. قبل ما ندخل على الوصفة ما تنسينيش اول حاجة تضغطي لايك وشير للفيديو، وطبعا لو جديدة على القناة ياريت تشتركي فيها وتفعلي الجرس علشان يصلك مني كل ما هو جديد. ويلا مع بعض ندخل على الفيديو ونشوف النهاردة الوصفة ايه. وصفتي النهارده بتلعب دور حلو جدا جدا كلنا محتاجينه الفتره دي، لاني معروف اول ما بيدخل علينا الشتاء لازم بيكون مصاحب ببرد، بكحه، بزكام، كل الحاجات دي. فاحنا عارفين طبعا البصل والثوم ليه فوائد عظيمه جدا. من اهم الفوائد البصل والثوم من الاساسيات او من المركبات الطبيعيه اللي بيدخل في ادويه علاج البرد او دواء المضاد الحيوي. فهو كده احنا عرفنا ان هما مضاد حيوي حلو جدا وطبيعي جدا ومعانا في البيت وبرضو بأقل التكاليف. وهنعمل وصفة النهاردة من الوصفات الطبيعية دي اللي هتعالج لينا الكحة او زكام، دور برد، كل الحاجات دي. بجد من الوصفات التحفة. واي حد لا قدر الله عنده ربو او عنده اي حساسية في الصدر او عنده ضيق تنفس، برضو الوصفة دي حلوة جدا جدا ليه. لان الوصفات الطبيعية دي يمكن يعني احنا مش بنستخدمها دايما، او دايما بنجري على الادوية. فطبيعي ان احنا لما نجرب وصفة طبيعية ونتفاجئ طبعا ان هي فعلا جابت نتيجة، بتبقي مبسوطة جدا بده. وانا فعلا جربت الوصفة دي الحمد لله نجحت تماما في علاج الكحة، ودور برد كان شديد جدا جدا والحمد لله جابت نتيجة. فدي من الوصفات اللي بصوا لحد طيب جدا يعني وصفها لي. فبجد اول ما شفت النتيجة قلت لازم اشارككم بيها علشان اي حد ممكن يعمل الوصفة دي ويستفاد من النتيجة دي. المهم ان الوصفة بسيطة جدا، يعني من الوصفات اللي هي بسيطة جدا، عشان كده حبيت اشارككم بيها. الوصفات الطبيعية على فكرة يعني بصوا تجروا عليها بجد، لان الفترة دي احنا محتاجينها جدا. اول حاجة ملهاش اي ضرر على الجسم، يعني انت هتاخدي الوصفة من هنا بالعكس هتفيد معاكي الجسم كله من جوه، مش هتضر غير اي حاجة فيها كيمياء. يعني معروف ان هي طبعا زي ما بتعالج حاجة بتضر حاجة تاني، دي حاجة معروفة طبعا. طيب، فالنهاردة كده بإذن الله ان شاء الله نعمل وصفة مع بعض طبيعية وحلوة جدا لعلاج الكحة والزكام، دور برد، ربو، الناس اللي بتعاني من الحساسية، بتعاني من ضيق تنفس، كل الحاجات دي تعمل المشروب الحلو ده. انا عندي هنا ايه؟ عندي بصلة، كل اللي انا محتاجاه البصلة. تمام، دي بصلة اي حجم، يعني هي بصلة صغننة جدا هي هتؤدي معانا الغرض. طيب، فانا هقشر البصلة تمام وهنقطعها هتبقى معايا بالشكل ده. تمام، هجيب معايا البراد، هبتدي انزل بالبصل هنا، قطع البصل، وهنزل عليه بمية.
هاخد البراد ده وطبعا هحطه على النار وهسيب المية تغلي لمدة 10 دقايق بالظبط. مهم جدا البصل يستوي معايا في المية. تمام. طيب انا هدخل على المطبخ كده واحط بقى البراد على النار، وبعد ما يغلي كويس ويستوي البصل معايا هرجع لكم تاني ونكمل باقي الوصفة. وبعد ما خلاص البصل استوى طبعا وغلى كويس، ادي كده المية بتاعت البصل اللي انا هستخدمها ان شاء الله في الوصفة. دلوقتي كده باذن الله ان شاء الله هجيب الكوبايه بتاعتي او المج بتاعي، وهبتدي انزل بالميه بتاعت البصل اللي احنا سويناها. اهم حاجه تكون البصله استوت كويس، ليه؟ علشان الميه تكون الخلاصه بتاعت البصل. تمام كده، ادي الميه بتاعت البصل. طيب ميه البصل دي تعتبر دواء، تمام، دي اللي هنستخدمها كمشروب لعلاج للكحة. مية البصل دي زي ما قلت البصل وفوائده عظيمة جدا، حلو جدا لقتل اي فيروس في الجهاز التنفسي او اي فيروس من جوه الجسم يعني. تمام. هناخد المشروب ده كل يوم مرتين. تمام. المفروض يتشرب على الريق، ليه؟ علشان يغسل كل حاجة كده من جوه، ينزل كده اللي هو ينظف اي حاجة واي ميكروب على طول، خلاص كده يخلصنا منه. يتشرب كمان قبل النوم على طول مباشرة. تمام. المشروب ده لو حابة تحليه يا ريت تحليه بالعسل الابيض، تمام، علشان تاخدي الفايدة بتاعته. من المشروبات بجد الرهيبة لعلاج الكحة هو المشروب ده. باذن الله ان شاء الله هتشوفي نتيجة اكيد لعلاج الكحة، لعلاج اي دور برد. تمام. الجهاز التنفسي عامة، لو في ضيق في التنفس او حاجة، لو حد عنده ربو، على فكرة برضو لعلاج الربو حلو جدا جدا. الناس اللي عندها حساسية على الصدر برضو حلو جدا جدا. المشروب ده من المشروبات بجد اللي ليها دور فعال في علاج الكحة. فانا ليه طبعا بنصح ان هو يتاخد كمان بالليل علشان يهدي، لان الكحة يمكن بتزيد اكتر في الليل. تمام. بتيجي كده بالليل اللي عنده كحة تبص تلاقي الكحة زادت معاه. طيب فده علاج قوي جدا وحلو جدا للكحة. فياريت بجد يعني نهتم جدا بالمشروبات الطبيعية دي، بجد حلوة جدا، احسن بكتير طبعا من اي ادوية. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، يا رب يكون ان شاء الله كده في افادة ليكم. اي حد عنده اي استفسار على اي حاجة يكتبه لي تحت في كومنت، وباذن الله ان شاء الله هرد عليه. واي حد عايز اي وصفة لاي حاجة برضو يكتبها لي تحت في كومنت، وباذن الله ان شاء الله نعملها مع بعض. برحب بكل الناس الجديدة معايا على القناة، وكمان برحب بكل الناس اللي متابعاني من زمان. واي حد عنده اي حاجة يكتبها لي تحت. طبعا ان شاء الله باذن الله اي حد طالب وصفة برضو انا يعني كاتبة كل الوصفات دي، وباذن الله ان شاء الله هننزلها مع بعض. ما تنسونيش بقى في اللايك وشير للفيديو، وطبعا لو جديدة على القناة يا ريت تشتركي فيها وتفعلي الجرس علشان يصلك مني كل ما هو جديد. واستنوني ان شاء الله في وصفة جديدة، فيديو جديد او روتين جديد. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.